مرحبا، كيفكن؟ أهلا وسهلا فيكم بحلقة جديدة من شوية شغلات. أنا يزن وأنا ميسم. إذا كنت شاب أو صبية عمرك بين 18 ل 35 سنة فهذا الفيديو ليلك. بهذا الفيديو رح نحكي كل التفاصيل عن طريقة هجرتنا لكندا. وقبل ما نبدأ الحلقة حابين نقول لكم إن نحن مو مختصين بالهجرة لكندا، ولكن قدمنا ملف الهجرة تبعنا لحالنا وبدون الحاجة لمحامي أو مكتب محاماة، وبالتالي حبينا إنه ننقل لكم هاي التجربة لإلكم. وبفيديو اليوم رح نحكي عن تفاصيل كاملة للهجرة الفيدرالية إلى كندا. قسمنا الفيديو لأربع أقسام رئيسية. أول واحد شروط التقديم، ثاني شيء الأوراق والمستندات المطلوبة، ثالث شيء التكاليف، ورابع شيء المدة الزمنية. الحكومة الكندية عندها كتير برامج للهجرة، بتلاقوها كلها موجودة على الموقع الرسمي لوزارة الهجرة الكندية اللي هو canada.ca، ورح نحط لكم رابط هذا الموقع بصندوق الوصف. والرجاء الانتباه، في كتير مواقع مزيفة بتحاول تعمل عمليات نصب واحتيال للناس اللي فعلا حابة تبدأ مشوار الهجرة لكندا. وهذا الموقع هو الموقع الرسمي والوحيد ومصدر المعلومات الموثوقة والرئيسي. برنامج الهجرة يلي اعتمدناه هو برنامج Express Entry. لما تضغطوا عليه تروحوا على How Express Entry Works لحتى تشوفوا المعلومات كاملة عن هذا البرنامج. في أكتر من طريقة للهجرة على الإكسبرس انتري، فإذا بدكم تروحوا على read the detailed requirement for each program وبتختاروا البرنامج المناسب لكم. البرنامج اللي نحن اخترناه هو برنامج العمالة الماهرة الفيدرالي أو Federal Skilled Worker Program. لما تضغطوا عليه بيعطيكم كل المعلومات المتعلقة بهذا البرنامج. هذا البرنامج بيعتمد على العمر، اللغة، المؤهل العلمي، خبرة العمل، وإذا كان حدا من أفراد عائلتك موجود بكندا، أو إذا عندك عقد عمل من كندا. كل هدول العوامل بيعطوكم نقاط من 100. إذا كان مجموع نقاطكم 67 أو أكتر بتكونوا مؤهلين للتقديم على هذا البرنامج. إذا حابين تشوفوا مجموع النقاط اللي ممكن تجمعوها حسب المؤهلات اللي عندكم، بتضغطوا على Selection Factor Point Grid وبيعطيكم هون قد ايه النقاط اللي بتحصلوا عليها من كل وحدة من العوامل. مثلا نقاط اللغة من 28، بعدها بتروحوا على نقاط التعليم من 25، وهكذا. رح أعطيكم مثال هون للعمر. ليه نحن قلنا إنه أحسن عمر هو بين 18 و 35 سنة؟ لأنه هذا العمر بيحصل على أكثر عدد من النقاط اللي هو 12 نقطة من 100. كل ما زاد العمر بعدها سنة بتنزل نقطة من النقاط. كيف بدأت رحلة التقديم إلى الهجرة؟ بحسب موقع وزارة الهجرة الكندية، فأول خطوة لازم تعملها هي إنه أنت تقوم بمعادلة شهادتك العلمية، وتاني خطوة إنه أنت تقوم بعمل اختبار تقييمي لمستوى لغتك الأجنبية، سواء اللغة الإنجليزية أو اللغة الفرنسية. بالنسبة لتعديل الشهادة بتم عن طريق موقع WES كندا، يلي هو موقع مرخص من وزارة التعليم بكندا للناس اللي حاصلين على شهادات علمية من برا البلد. فمثلا كل ما زاد المحصل العلمي للشخص كل ما زادت النقاط يلي بياخدها ببرنامج الهجرة. الشخص اللي عنده دكتوراه غير الشخص اللي عنده بكالوريوس غير الشخص اللي عنده ماجستير. بالنسبة لتعديل الشهادة العلمية من خلال موقع WES كندا، رح نروح على Required Documents، وبس ندخل على الموقع رح نختار البلد اللي هو كندا. هلأ مثلا حالتي أنا خريج جامعة من سوريا، بلد اللي أنا تخرجت منه. بعدين رح أروح على أنهيت دراستي، بعدين شو نوع الدراسة اللي كانت دراسات عليا، بعدين رح نحكي اسم الجامعة أو المعهد، أنا خريج جامعة البعث. بعدين رح نحكي عن التخصص اللي أنا تخصصت فيه اللي هو كان Bachelor of Arts أو بكالوريوس بالفنون والعلوم الإنسانية. رح نروح على View Requirements، بعدين رح تطلع لنا هون نافذة حتى نتعرف من خلالها شو هي الأوراق المطلوبة لحتى نعدل فيها الشهادة من خلال هذا الموقع. تحت رح نروح على Start Application، وهون ونحن عم نعمل الحساب رح نختار البلد تقييم هو كندا. بعدين رح نروح على ال IRCC، إنه هذا التقييم أو تعديل الشهادة هو مخصص للهجرة واللجوء أو المواطنة في كندا. هون بتبدأ الابليكيشن تبعيتك. بالنسبة
لإلي تعديل شهادتي كان شوي أسهل من يزن، لأن الحمد لله الجامعة اللي درست فيها عندها خدمة على الموقع الإلكتروني بطلب فيها صورة عن كشف العلامات وعن الشهادة باللغة الإنجليزية، والجامعة بتحطهم بظرف بتسكره وبتختمه وبتبعته بالبريد مباشرة لموقع WES. أما بالنسبة لي فالموضوع كان شوي صعب ومعقد. أنا خريج جامعة سورية وللأسف جامعتي ما عندها هيك نوع من الخدمات إنه هي تقوم بإرسال شهادتي العلمية وفرد العلامات بشكل مباشر إلى موقع WES. وكمان كانت شهادتي العلمية مكتوبة باللغة العربية، فكان عندي أمرين لازم أقوم فيهم. الأمر الأول خلي أحد أفراد الأسرة بمدينة حمص إنه يروح على الجامعة يقنع الجامعة إنه تطلع لي فرد العلامات وتحطهم بظرف مختوم بختم الجامعة ويرسل إلى موقع WES مباشرة. الأمر الثاني كان إنه أنا أخذ شهادتي العلمية وفردي العلامات المكتوبين طبعا باللغة العربية أخذهم إلى ترجمان محلف حتى يترجموا إلى اللغة الإنجليزية. طبعا صدقتهم وبالتالي أخذتهم حطيتهم بظرف وأرسلتهم بشكل شخصي عبر البريد إلى موقع WES. بالنسبة للغة، سواء كانت لغتك الثانية هي الإنجليزي أو الفرنسي اللي هن اللغات الرسمية بكندا، ففي امتحان لحتى تقيس قدراتك اللغوية. بالنسبة لنا كان امتحان اللي اخترناه هو امتحان الآيلتس اللي هو للغة الإنجليزية، وبظرف إنه كنا كمان عايشين بالإمارات في مركز لامتحانات تاني معترف فيها اللي هو امتحانات سلبب، فكمان عملنا امتحان سلبب لحتى نشوف بأي نجيب علامة أحسن ونعتمدها. ليه؟ لأنه كل ما زادت علاماتك بامتحان اللغة كل ما زادت النقاط تبعك لبرنامج الهجرة. هدول الامتحانين الآيلتس أو السلبب مقسومين إلى 4 أقسام: القراءة والكتابة، الاستماع والتحدث. مثلا بالآيلتس لازم تجيب بالأقسام ال4 نتيجة هي 7 نقاط فما فوق من أصل 9 نقاط، بينما بالسلبب لازم تجيب بالأقسام ال4 9 نقاط فما فوق من أصل 12 نقطة حتى تقدر ترفع من نتيجتك وعلامتك بامتحان اللغة. ومثل ما حكينا أنه شرط كتير مهم حتى تقدر تقدم على الهجرة تكون علامتك باللغة علامة عالية، وبالتالي بتحصل على نقاط أكثر في نظام الهجرة. ليه موضوع اللغة كتير أساسي؟ لأنه العمر ما فينا نغيره، الشهادة العلمية صعب نغيرها، بتاخد وقت، وكمان نفس الشيء بالنسبة لخبرة العمل. ولكن امتحان اللغة فينا نضل نعيده لحتى نجيب العلامات اللي نحن بدنا اياها. وبالتالي يعني هو من اهم الاشياء اللي لازم كتير الناس تعطيها وقت. نحن مثلا عدنا 3 مرات ومرتين لحتى جبنا العلامات اللي نحن رضيانين عنهم واللي بيعطونا نقاط عالية ببرنامج الهجرة. تماما. بالنسبة لخبرة العمل، في على موقع الهجرة الكندي كمان قائمة بالمهن والمسميات الوظيفية اللي موجودة بكندا. هاي القائمة اسمها NOC National Occupational Classification. لازم تلاقي بهاي القائمة الكود تبع المسمى الوظيفي تبعك. تركنا لكم الرابط لهي القائمة بصندوق الوصف. طبعا بهاي الحالة لازم تلاقي المسمى الوظيفي اللي بيلائم المهنة اللي انت عم تقوم فيها، والمهام الوظيفية اللي بتلائم المهام اللي انت عم تقوم فيها كمان. وبالتأكيد خبرة العمل كتير مطلوبة وبتعطيك نقاط أكثر. فأي حدا عنده خبرة في العمل وبنفس المسمى الوظيفي لمدة 3 سنوات فما فوق فهو رح يكون عم يحصل على نقاط أكبر بنظام الهجرة. هيك بتكون أوراقك صارت جاهزة لحتى تقدر تفتح ملف للهجرة عبر موقع وزارة الهجرة. بعدين رح تدخل بمرحلة الاختيار أو ما يسمى بالبول، والاختيار طبعا بيكون مبني على كم النقاط اللي انت جمعتها. كل أسبوعين موقع الهجرة بيبعث رسائل دعوة للناس الموجودين بالبول. هاي الرسائل بتعتمد على عدد النقاط اللي جمعوها، وكل مرة بياخدوا الأعلى فالأعلى، ولكن بيختلف يعني السكور أو المعدل اللي بياخدوه بكل مرة بيرتفع ومرة بينزل. فلما يكون السكور اللي طالبينه بيوافق السكور اللي انت جمعته رح يبعثوا لك رسالة الدعوة. هاي هي مرحلة الاختيار أو مرحلة البول. بعد ما توصل رسالة الدعوة هلأ لازم تستكمل كل الأوراق المطلوبة وترفعهم على ملفك بموقع الهجرة. الأوراق طبعا هي الأوراق اللي جهزناها قبل، من تعديل الشهادة العلمية، امتحان الآيلتس، خبرة العمل، وكمان بيطلبوا عليهم بعض الأوراق الزيادة مثل شهادة لحق معلي أو هي شهادة حسن سيرة وسلوك من كل الدول اللي عشت فيهم على القليلة 6 أشهر أو أكثر
بال10 سنين الماضية. بحالتي كانت بس الإمارات، بحالة يزن كانت سوريا والإمارات. وكمان طلبوا مننا شهادة عقد الزواج لأنه طبعا كزوجين، فترجمناها من اللغة العربية للغة الإنجليزية وبعثناها كمان من ضمن الأوراق المطلوبة ورقة اسمها Proof of Funds أو إثبات المقدرة المالية. هي ورقة بنكية بتاخدها من بنكك. بحالتنا أنا وميسم بما أنه نحن عائلة مكونة من شخصين، طلبوا مننا مبلغ 16,135 دولار كندي يكون بحسابنا. هذا إثبات مننا للحكومة أنه نحن عندنا القدرة أنه نعيش بعد وصولنا إلى كندا لمدة سنة على القليلة من دون ما نضطر ناخذ مساعدات من الحكومة أو نكون عايشين بالشارع. يعني الدولة كمان بدها تكون واثقة أنه هدول الأشخاص اللي عم يجوا عندهم القدرة المالية أنه يعيشوا بكندا ويوقفوا على رجليهم شوي شوي. طبعا مثل ما عم تشوفوا بهذا الجدول، كل ما بيزيد عدد أفراد الأسرة رح يزيد المبلغ المطلوب منك حتى تثبت قدرتك المالية للدولة الكندية. رح يطلبوا منكم كمان فحص طبي. هذا الفحص الطبي لازم يكون عم تعمله بمراكز طبية معتمدة. يعني كندا بكل دولة بالعالم بيكون عندها مراكز طبية تثق بفحوصاتها الطبية وتثق بنتائجها، فلازم تروح على هاي المراكز تعمل فحص الطبي حتى يتأكدوا كمان من تاريخك الطبي. وهيك بتكونوا استكملتوا كل الأوراق المطلوبة لملف الهجرة، بترفعوهم كلياتهم على الموقع، طبعا مع بعض الأشياء الثانية مثل صور شخصية، صور عن جواز السفر، أشياء بسيطة. وبس ليكون مكتمل بتحطوا إرسال أو سبمات، وهيك بتكونوا خلصتوا هاي المرحلة، وبتنتظروا لحتى الحكومة تراجع الأوراق يلي حطيتوها وتتأكد من صحتها، وبعدين بيبعتوا لكم طلب لحتى تعملوا البصمات والصورة بمركز الهجرة ببلدكم. وبعد هاي المرحلة طبعا مرحلة انتظار ممكن تكون طويلة ممكن تكون قصيرة، انتوا حظكم، بس اكيد رح تكون مليانة بالتوتر والقلق بانتظار الجولدن ايميل او الايميل الذهبي اللي بيطلبوا فيه جواز السفر لحتى يحطوا لكم عليه الفيزا. اختصرنا لكم كل هاي المراحل، مراحل تقديم للهجرة على كندا بهذا الانفوجرافيك او الرسم البياني لحتى ترجعوا له لما تكونوا محتاجينه. بالنسبة للتكاليف، كل الناس بتحب تعرف شو هي التكاليف، كل الناس عن جد بتسأل عن التكاليف، قديش كلفنا موضوع فتح ملف للهجرة على موقع وزارة الهجرة أنا وميسم. نحن التكاليف بالنسبة لنا كشخصين تقسمت على أكثر من شغلة. أول شيء مثلا موقع WES اللي هو الخاص بتعديل الشهادات العلمية، أخذ مننا على كل شهادة علمية 220 دولار كندي، يعني بالمحصلة شهادتين 440 دولار كندي. بالنسبة لامتحانات اللغة الإنجليزية إن كان الآيلتس أو السلبب اثنيناتهم تقريبا نفس التكلفة اللي هي 350 دولار كندي. وطبعا إذا عدتوا الامتحان أكثر من مرة رح تدفعوا 350 كل مرة. بالنسبة لموضوع الترجمات، يعني ترجمنا الشهادة العلمية من اللغة العربية للإنجليزية، ترجمنا عقد الزواج، وترجمنا شهادة حسن السيرة والسلوك أو اللا حكم عليه، وإضافة إلى تكاليف البريد حتى نرسلهم على كندا كلفنا حوالي 500 دولار كندي. هلأ اجينا على قد ايه بكلف فتح ملف الهجرة، يعني الملف اونلاين، ولحتى يشوفوا كل هاي الاوراق اللي انتم قدمتوها عن كل شخص كبير بكلف 1325 دولار كندي، يعني 1325 1325. لو عنا اطفال كان رح يزيد على كل طفل 225. بينما بالنسبة لتكلفة شهادة حسن السيرة والسلوك كلفتنا بالنسبة إلى سوريا وبالإمارات محل ما كنا عايشين لإلنا اثنيناتنا 200 دولار كندي. أما بالنسبة للفحص الطبي فكلفنا تقريبا 300 دولار كندي كل واحد، يعني نحن الاثنين كان 600 دولار كندي. يعني بالمحصلة كل الأوراق هي اللي نحن عملناها حتى نفتح ملف الهجرة كلفتنا حوالي 5000 دولار كندي. وصلنا لآخر فقرة بهذا الفيديو اللي فعلا كنا حريصين ودقيقين إنه يكون فيه المعلومات عن جد ثمينة وقيمة بالنسبة لأي حدا حابب يستفيد من موضوع الهجرة إلى كندا، كيف الواحد بيعمل ملف الهجرة وشو هي الأشياء اللي لازم يجمعها والأوراق المطلوبة. مشان هيك عم نشوفوا هلا اللابتوب رح نحكي عن المدة الزمنية اللي أخذتها ملفنا للهجرة من بداية فتح ملف الهجرة على الموقع موقع وزارة الهجرة لحتى حصولنا على الفيزا على جواز السفر. مشان هيك ميسم رح تحكي لنا هلا تواريخ بشكل مفصل، لأن نحن بنعرف إنه هذا الموضوع بيهم الناس كلياتها. أخذ معنا من لما فتحنا الملف لحتى وصلنا الإيميل الذهبي تقريبا سنة و6 شهور. فتحنا الملف بشهر 3 2018،
وما وصلتنا رسالة الدعوة ل 5 سبتمبر 2018. كانت رسالة الدعوة على أساس مجموع النقاط اللي جمعناها، واللي كانت 443 نقطة. بعدها استكملنا الفحص الطبي ب 25 سبتمبر من نفس السنة، وانتظرنا لحتى يبعثوا لنا طلب نعمل البصمات. عملنا البصمات ب 24 نوفمبر 2018. بعدها انتظرنا انتظار طويل، انتظرنا 8 شهور لحتى اجانا الخبر المفرح. ب 13 سبتمبر 2019 اللي هو وصلنا الجولدن ايميل الساعة 5 الصبح. تقريبا 5 الصبح. وصلنا الايميل الذهبي بيقولوا له انه خلص انت توافقت على اقامتك الدائمة بكندا، وملفك للهجرة صار ملف ناجح، وخلص فيك تجي على كندا. فكان بهديك اللحظة بالنسبة لنا فرح كتير حلو، ولحظات عن جد حلوة انه بعد هذا التعب وهذا الشقة الحمد لله تحققت احلامنا، ونجحنا انه نحن نحصل على هي الاقامه الدائمه بكندا. فبعدين طلبوا مننا جوازات السفر، ورحنا اعطيناهم للقنصليه الكنديه في دبي، والحمد لله الامور كلها تمام صارت. وبعد اسبوعين من هذاك التاريخ اخذنا جواز السفر وعليه فيزا الهجرة إلى كندا. بدنا نشارككم كل المعلومات بطريقة مبسطة وواضحة، لحتى إذا كنتوا حابين تبلشوا بهاي الخطوة تتشجعوا وتعرفوا إنه فينكم، وإنه في حدا جرب قبلكم. لأنه لما نحن كنا عم نقدم كتير قلال كانوا العرب اللي حاكين عن هذا الموضوع للأسف، فحبينا انه نشارككم تجربتنا، وان شاء الله يا رب تكونوا استفدتوا منها. فمشان هيك اي حدا عن جد عم يدور على موضوع الهجرة الى كندا، ان شاء الله يكون هذا الفيديو مناسب لإلك. اذا حسيت انه هو مهم وحابب تعمل له مشاركة لحدا من اصدقائك على جروبات واتساب، او مثلا على فيسبوك، على انستغرام، على تويتر، عن جد اعمل، لان هذا الفيديو هو فيديو كتير مهم لاي حدا حابب يهاجر الى كندا. اي حدا متعلم وعمره بين 18 ل 35 سنه، صدقوني هذا الفيديو رح يكون ذهب. مثل ما قالت ميسم انه ما كان نحن لما قدمنا على الهجره ما كان في محتوى عربي اونلاين يقدر يساعدنا. واذا كنتوا جداد على قناتنا لا تنسوا تشتركوا بالقناه وتفعلوا زر الجرس لحتى يوصلكم كل جديدنا. لكم مني كل الحب. انا يزن وانا ميسم. باي باي. باي.